بتوقيت الأولى مع أمال الشاهد. عسلامة ومرحبا بكم في بتوقيت الأولى. اليوم أول مرة نتقابلوا في عام 2013، إن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، عام سعيد، وإن شاء الله يكون أحسن على تونس وعلى التوانسة الكل. إن شاء الله يكون عام أفضل وأحسن من اللي تعداو الكل على مستوى الاقتصاد والتشغيل والعدالة الاجتماعية والحريات والحقوق والكرامة واحترام الصحفيين وحرية التعبير وحرية الإعلام. عادة نتقابلوا 4 أيام في الجمعة من 7 ل 8 متاع الليل. ملاحظين اللي هذايا ماهوش وقتنا العادي، وتغيير هذايا جاء بقرار أحادي من الإدارة لغيرة البرمجة وغير توقيت البرنامج لنهارين بث في الجمعة، هما نهار الاثنين ونهار الأربعاء من بعد أخبار 6 إلى حدود الساعة 7:05 تقريبا، باش تخلي المجال من بعد المسلسل التركي. فريق البرنامج تحدثنا وتناقشنا، مانيش فرحانين الحقيقة بالتغيير هذايا اللي ما تمش فيه حتى التحاور معنا. في الحقيقة فكرنا وفي النهاية قررنا مواصلة العمل حتى لو كان نهارين فقط في الجمعة، باش نواصلوا احتراما ومحبة للمشاهدين اللي تابعوا في البرنامج في داخل الجمهورية، في الأرياف، في المدن وفي خارج تونس، وزاد عنا جمهور على الانترنت. وزاد باش نواصلوا العمل بنفس النزاهة، بنفس الموضوعية، وبنفس المهنية، وبنفس الاحترام لأخلاقيات المهنة، وبنفس سقف الحرية إذا كان مش أكثر، وبنفس الوفاء والاحترام لتونس ولمصلحتها، والانتماء الوحيد متاعنا هو للعلم الأحمر والأبيض. باش نواصلوا العمل بنفس الجدية، دفاعا على تلفزة المرفق العام، على خطها التحريري المستقل، على حرية الإعلام، وعلى الوقوف بنفس المسافة من جميع الأطراف السياسية الحكومية وغير الحكومية، دون وصاية ودون إملاءات ودون الخوف من أي ضغوطات أو محاولات تأثير أو تهديدات مباشرة أو مغلفة. وما يفوتنيش باش نقول قداش احنا فرحانين وممتنين لكل الناس اللي طلبتنا واللي ضامنت مع بتوقيت الأولى، من زملاء صحفيين وإعلاميين بمختلف وسائل الإعلام حتى المنافسة منها، ومنهم أيضا ضيوف البرنامج ومن شخصيات عامة، والكل من كتب وقال كلمة حق. شكرا من القلب لكل من يحب بتوقيت الأولى. سير الكوندكتور متاعنا ودليل البرنامج باش يكون هو نفسه كما العادة، باش نبداو مباشرة مع أهم أحداث هذا اليوم. رئيس الحكومة السيد حمادي جبالي في زيارة رسمية بيوم واحد إلى ليبيا على رأس وفد وزاري. من بين الملفات اللي باش يقع تدرسها مشاكل معبر راس جدير الحدودي. في بنقردان جدت البارح خلال كامل اليوم وصباح اليوم الاشتباكات ما بين قوات الأمن ومحتجين من المواطنين، انضموا لهم أيضا اليوم عدد من التلاميذ، مما أدى إلى شبه غلق عدد من المؤسسات التربوية من مدارس ومعاهد. للتذكير فإنه حالة الغضب هذه يرجع أسبابها لغلق معبر راس جدير اللي كان يأمن موارد رزق أغلب سكان المنطقة، وسمعنا من لحظات قليلة أنه القرار تم اتخاذه ما بين رئيس الحكومة التونسي وممثلي الحكومة الليبية بإعادة فتح معبر راس جدير من جديد. غابرييلا باتيني دراغوني الأمينة العامة المساعدة لمجلس أوروبا تؤدي زيارة رسمية لتونس غدوة 8 جانفي على رأس وفد من المسؤولين السامين للمنظمة. سمير ديلو وزير حقوق الإنسان والعدالة الانتقالية يصرح اليوم أنه ماهوش باش يكون الناطق الرسمي باسم الحكومة القادمة. احنا ما تقابلناش في الأسبوع اللي فات، وتقابلنا قبل رأس العام آخر مرة. حبينا فقط نعملوا لمسة وفاة ترحما على روح السيد طارق المكي، مؤسس حزب أو حركة الجمهورية الثانية، اللي كان عندي اتفاق مسبق معاه أيام قبل نهاية رأس العام أنه باش يكون من بين ضيوف بلاتو بتوقيت الأولى، ولكن ربي هز أمانته وما كتبش أنه السيد طارق المكي يكون ضيفنا، على الأقل يكون ضيفنا في هاللحظات من بعد التسجيلات اللي تعرف بهم وتشهر بهم على مواقع اليوتيوب خاصة، واللي كان ينقد فيهم نظام بن علي واللي واصل ينقد فيهم كل الحكومات اللي جايت بعد بن علي. تحية لكافة أبناء سيدي بوزيد معناتها كي نقول سيدي بوزيد هم أبناء تونس على صمودهم هذا، وأظهروا حاجة عجبتني ياسر، وأنهم ناداو بخروج بن علي من الحكم بإطاحته، فهم ما عادش يطالب. عار على النهضة ما نسمع فيه في قناة العار، وحي أهالي سليانة. لازمنا نفهموا وأنه الشيء اللي قاعد يجرى في سليانة
ما عنده حتى تفسير إلا تفسير واحد، وهو عقاب هذه الولاية اللي هي الوحيدة اللي ما عطاتش وما صوتتش نهضة، فعقابهم شديد وأليم. سبيطارات ما عادش لازم تقبل العباد المجروحة، يضربوا فيهم كيلاران بالشبروتين، شيء يوجع القلب. النهضة عملت الشيء اللي ما عملوش بن علي. من 14 جانفي عندنا الفيرسيون تاع ليلى بن علي شنو هو اللي جرى، عندنا الفيرسيون تاع الافوكان تاع بن علي قال الانقلاب، عندنا الفيرسيون تاع ولد السرياطي، وعندنا الفيرسيون تاع سليم شيبوب. الوحيده اللي ما عطاتش فيرسيون هي الحكومه والدوله. علاه؟ خاطر كان تخرج الفيرسيون صحيحه شجره تو تفهموا ان المعارضه هذه كل تعرف كلها بن علي حكى معاها في ايامات من 1 جانفي حتى ل 14 جانفي. اللي قاعد يجرى هو تسلسل لسرقه الثوره من يوم 14 جانفي، اموال مسخ تستعمل في السلفيين، منهم النهضه تستعمل فيهم منشقين، وصارت تونس اليوم لمجه لقوى اجنبيه لاموال اجنبيه لاموال قذره. الاموال اللي كانت تسرق مع بن علي هي اللي تمول اليوم في الحركه، سواء مع النهضه ولا ضد النهضه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه الفيلم اللي عاملينه لي على الجاليري وعلى لي تابلو الكل هذاك باش يغطي فشلهم في البكالوريا. ان شاء الله نهار الأحد ما بين 10 و10 ونص تاع الصباح فما شويه ريطارات نبدا في مطار تونس قرطاج الدولي اللي ان شاء الله نهار اخر يتسمى مطار الحريه الدولي لتونس. توا خذيت الباسبور هذا بروفيزوار 5 ايام، وخذيت تذكره الطياره موري نوض. ما نجمش نطلع اليوم ماذا بيا بالديكالاج هورير. نكلم فيكم بوقت تونس 8 ونص تاع الليل، ان شاء الله ما بين 11 ونص الليل تخرج. وكما ترى بعد أخذ باسبور ورجع لتونس وعدى تقريبا حوالي العامين هوني في تونس. الله يرحم السياسي طارق المكي اللي كان من الوجوه السياسية اللي أحظت بانتباه كبير من قبل المتابعين للشأن السياسي في تونس، الله يرحمه. بعد شوية نتفرجوا مع بعضنا في الفيتيار دو جور، الموضوع اللي صورناه لكم اليوم واللي مشينا صورناه في وزارة حقوق الإنسان والعدالة الانتقالية، ولكن ما يفوتنيش باش نقول لكم أنه ضيفنا اليوم في البرنامج بالنسبة للجولة الإعلامية باش يكون زميلنا أمين متراوي من موقع نوات.org، وضيفنا طبعا في الجزء الرئيسي من البرنامج باش يكون المحامي عبد الناصر العويني باش نحكيو في بعض المسائل القانونيه اللي تهم خاصه ملف ايوب المسعودي وملف ألفة الرياحي. نتفرجوا مع بعضنا في الفيتيار دو جور. We are here at the invitation of the Tunisian government to carry out our. نحن هنا بدعوة من الحكومة التونسية للتحادث والتشاور في مسألة التمييز ضد المرأة في مجال التشريعات والقوانين وفي حياتها اليومية. Laws that discriminate and also women's experiences in practice in daily life. With regard to discrimination. هو ما كانش برنامج الاتفاق محدد، كانت مشاورات واتفقنا على مواصلة الحديث. عندنا فرصة تاريخية اللي هي فرصة كتابة الدستور، يجب أن نستغلها لتكريس كل الحقوق وكل الحريات لكل الناس، وأساسا الفئات اللي مستهدفة بالانتهاكات أكثر من غيرها كما المرأة. المسودة الحالية للدستور في تقدير وزارتنا ما زالت تحتاج إلى مزيد التجويد والتحسين، خاصة فيما يهم الإحالة على المرجعية الكونية لحقوق الإنسان وتكريس بعض حقوق المرأة، ولكن ثم مجهود أيضا في المستوى التشريعي وفي مستوى الحياة اليومية. هناك أشكال من تمييز المرأة. نحن نؤمن بأن مهمة الرقي بوضع المرأة ما لازمش تدخل في إطار التجاذب الحزبي والسياسي والإيديولوجي. هذه مسؤولية وهذا تحدي مطروح على المجتمع الكل. نؤمن أن مهمة المرأة ربما أخطر وأهم من مهمة الرجل، لأن المرأة ليست فقط نصف المجتمع ولكن النصف الثاني يتربى على يديه. نرجع إذا لمواصلة بقية فقرة بتوقيت الأولى في توقيتها الجديد، وندخل مع بعضنا للجولة الإعلامية. مرحبا أمين متراوي زميلنا الصحفي من موقع نوات.org. مرحبا بك أمين. أكثر عايش كمان.
طبعا تعرف البرانسيب نتاع البرنامج باش تعلق لي على بعض المقالات الصحفيه الصادره اليوم. نبداو بجريده الاسبوع المصور اللي في صفحتها السابعه اليوم تعنون مقالها: السيده العقربي لا يمكن ايقافها في اي دوله عن اي قائمه حمراء للانتربول وعن أي بطاقة جلب تتحدث السلطات التونسية. يقول المقال: حسب مصادر مطلعة القضاء الفرنسي حسم نهائيا منذ أشهر الوضعية القانونية للسيدة العقربي، واعتبر أن ما نسب لها في تونس من قبيل الإدانة السياسية لا غير، وهي تتنقل بحرية في كل بلدان العالم. لهنا نجم نقولوا اللي هذا صحيح. وفيما يتعلق بالقانون الدولي لهنا فما الدولة اللي على أراضيها السيدة العقربي حسمت الأمر فيما يتعلق بالسيدة العقربي، والسيدة العقربي قاعدة تتنقل بكل حرية. هذا فيما يتعلق بالدولة اللي على أراضيها السيدة العقربي. بينما الدولة مرجع النظر نتاع السيدة العقربي اللي هي تونس ووزاراتها المختصة والجهات المختصة، الجهات الرسمية المختصة، أظن أنها إلى اليوم لم تحسم أو على الأقل ما أعلمتناش بالحسم نتاعها فيما يتعلق بالسيدة العقربي. ولهنا نرجح أنه يكون هو من قبيل أنه إرضاء الناس سياسيا، بما أنه نقولوا أنه السيدة العقربي مطلوبة في تونس، لكن ما فماش على معناتها ما فماش بالملموس شنو هي الخطوات اللي تاخذتها وزارة العدل، شنو هي الخطوات بالتنسيق مع الوزارات المختصة اللي قاعدة تقوم بها تونس لاسترجاع أو لإعادة السيدة العقربي إلى تونس لمقاضاتها إذا كان هي متهمة في قضايا فساد تابعة النظام السابق. يعني لليوم ما فماش خطة ملموسة قامت بها تونس فيما يتعلق بالسيدة العقربي أو غيرها. ديما فما أخبار من قبيل أنه فلان مطلوب للعدالة التونسية، فلان مطلوب، لكن على معناتها على أرض الواقع ماناش قاعدين نشوفوا في تصريحات رسمية تخص العباد هذوما اللي هما مطلوبين في العدالة في تونس. نقعدوا مع نفس الجريدة أمين وسادة المشاهدين. في الصفحة الخامسة حوار مع مصطفى الفلالي أجراه الصحفي وليد أحمد الفرشيش. يقول فيه سيد مصطفى الفلالي: الدستور يعاني من زيد الماء زيد الدقيق وكثرة المؤلفين، التحوير الوزاري عبث ومضيعة للوقت، قانون تحسين الثورة هو قانون فتنة، الثورة فقط هي التي تدافع عن الثورة. باش ننطلق من التعليق الاخراني فيما يتعلق بقانون تحسين الثوره. اليوم العباد الكل تعرف انه عادت على الساحه السياسيه في تونس فما نوع من الصراع الثنائي اللي قاعد يرجع. الصراع الثنائي هذايا الحكومه اليوم والعباد اللي هما تابعين خلينا نقولوا تابعين الترويكا يشوفوا انه الخطر الداهم يمثلوه قوى الرده ما يسمى بالتجمعيين والدستوريين. وقتاش نقولوا اللي هذا بالرسمي قانون تحسين ثوره ونجموا ننخرطوا فيه؟ وقت يبدا الاستراتيجيه هذه معموله من وقت 14 جانفي لليوم، لكن في وقت من الأوقات رينا جميع التصريحات فيما يتعلق بحركة النهضة أو غيرها كانت تصريحات مداعبة سياسية للتجمعين وتساترة. فيما يتعلق براشد الغنوشي كان أعطى تصريح وقال أنه انضاف منهم مرحبا بهم في حركة النهضة. يعني لهنا أنه نكيلوا بمكيالين في وقت اللي حاجتنا بهم مرحبا بهم، ونهارت اللي نحبوا نخدموا بهم سياسة نوليوا نحسنوا في الثورة ضدهم. كان جاء فما خطاب رسمي واحد تجاه التجمعين ولا الدستوريين، وقتها نجم نقولوا اللي الغاية هي بالرسمي تحسين الثورة. لكن لهنا أرى أنه مجرد صراع سياسي بامتياز. اليوم الدولار الجديد اللي قاعدة ترتكز عليه الحكومة هو مشكلة قوى الردة، وهي هي في غالب الأحيان النعود هذه ولا الاستهداف المجموعات السياسية هذه هو لغاية العمل السياسي، لكن في الخفاء وفي الكواليس العباد هذه قاعدة تخدم مع بعضها، العباد هذه قاعدة تحيك وتنسج في مشهد سياسي جديد قائم على التعامل الثنائي بيناتهم الزوز. وكان يمكن نجم نثبتوا ذلك في الفيديو اللي كان خرج للسيد الباجي قائد السبسي وسيد حمد جبالي يتحاوروا كأي زوز سياسيين متفاهمين، كأي زوز سياسيين قاعدين يرسموا في ملامح تونس الغد مع بعضهم، يخدموا كسوا في عالم الأموال ولا في عالم الأعمال ولا في عالم السياسة زادة. لكن هذا مجرد خطاب يستهوي الشعب التونسي يعني لترويضه فقط. البيان في الصفحة الثامنة حوار مع محمد البراهمي أمين عام حركة الشعب بإمضاء الصحفي لطفي الماكني. يقول فيه محمد البراهمي: الانحياز للنهضة أو لنداء تونس لا يشجع على استقرار البلاد. الشعب الذي أسقط بن علي لن يرضى بنسخة معدلة للاستبداد.
ومتحدثا عن المعارضة التي تحرص على حماية الثورة وبناء الديمقراطية يقول: بإمكان القوى الأصيلة أن تغير موازين القوى إذا وضعت المصلحة الوطنية فوق المصالح الحزبية الضيقة، وشكلت تحالفا سياسيا يجبر طرفي الاستقطاب الثنائي على الإذعان للإرادة الوطنية. يعني في نفس الواد تصب معناتها كما كنا نعلقوا على الاستقطاب الثنائي والصراع اليوم السياسي الثنائي بين حركة النهضة ونداء تونس اللي هو معلن للجميع ما هوش في الخفاء. اليوم صحيح يمكن ينجم يكون الحل انه نتجاوزوا الصراع الثنائي هذا، لكن عمليا على ارض الواقع هذوما لي دو شوا الموجودين اليوم قدام الشعب التونسي. يلزمنا اليوم نحاولوا كيفاش نلقاو صيغه توفيقيه باش معناتها الهدف يكون الاسمى نتاعنا انه منع عوده الديكتاتوريه بكل اشكالها، منع عوده الاستبداد. الاستبداد هذا ينجم يكون يعني مغلف بالدين كما قاعد يصير، وكما برشا عباد قاعدين يتهموا حركه النهضه بانها قاعده تعاود في صياغه ديكتاتوريه جديده مغلفه بالدين، كما ينجم يكون يعني من طرف القوى اللي قاعده تعاود تتشكل. وما هنا باش ما نظلموا حتى طرف سياسي، نتمناو انه كل طرف يطرح برنامجه باش وقتا نوليو يعني نحكيو على برامج، ما عادش نحكيو على اسماء، على خاطر لهنا السياسه في تونس ولات مشخصنا ياسر، ولا نحكيو على شخصيه الباجي قائد السبسي وشخصيه رشد الغنوشي. ماناش قاعدين نحكيو لا على برنامج لا على حلول، ما فما حتى طرف قاعد يقدم في الحلول لل يعني الثوره قامت في تونس، العباد الكل لازمها تعرف وترجع وتعمل تحيين لمطالب الثوره اللي هي الكرامه، الحريه والديمقراطيه. ونسطر هنا بالسطر الاحمر على كلمه الديمقراطيه. يعني اذا كان فما طرف عنده برنامج يصب في مصب هالثلاثه مطالب هذوما، مرحبا به اجا نتناقشوا. نعم، نمشيو للصباح الاسبوعي في صفحه 17 ومقال يحمل امضاء صحفيه خولة سليتي: من انتفاضه الحوض المنجمي الى نكران الحقوق، الثوره الثانيه على الابواب ونقطه استفهام. يرى اهالي الحوض المنجمي انهم لم يستفيدوا من ثوره 14 جانفي باعتبارهم لم ينتظروا سقوط المخلوع وانتفضوا ضده مطالبين بحقوقهم في الشغل والحرية والكرامة، وهي نفس الشعارات التي رفعت أيام الثورة. به لهنا لازمنا نرجعوا شويه ونعطيو لكل ذي حق حقه وما لقيصر لقيصر. 2008 العباد الكل لازمها ترجع، وحتى اذا كان فما يعني اعلاميا ما تمش تخطيط يعني انتفاضه الحوض المنجمي، بما انه وقتها كنا تحت حكم بن علي، لكن مازال موجود بعض الفيديوهات لقناه الحوار خاصه زميلنا ايمن الرزقي قام بالواجب وقتها. اليوم انتفاضه الحوض المنجمي يلزمنا في التاريخ الحديث نتاع تونس معناتها نرجع ونعطيوها حقها، لكن هذا لا يعني انه اذا كان فما عباد من رديف ولا من الحوض المنجمي قاعدين يطالبوا بالاعتراف بشهدائهم بالحفناوي المغزاوي، نرجعوا نحكيو على العباد ماتت من اجل نفس المطالب اللي قامت عليها ثوره 14 جانفي. المشكله اليوم شنو؟ انه فما تصريحات رسميه خرجت معناتها في الاثناء اللي هي يمكن تشجع على الفتنه اكثر منه حاجه اخرى. اليوم كي يجي تصريح من عند مصدر مسؤول في الحكومه ويقول انه راهو الاعتراف بشهداء الحوض المنجمي ما هيش مشكله يلزمها تطرح، على خاطر مش تثير الفتنه بين البوزيديه وبين معناتها اهالي قفصه، لهنا مانيش قاعدين نعالجوا في المشكل هذا. ما فيها باس كان في الحوارات نتاع المجلس التاسيسي نرجعوا مع كسوسوا الاهالي الحوض المنجمي، كسوسوا الاهالي سيدي بوزيد، كسوسوا الاهالي بن قردان، العباد الكل شاركت بحيز يعني من المجهود في الاطاحه بالديكتاتوريه. ما فيها باس كان نلموا شهدائنا الكل مع بعضهم ونعترفوا بهم ونوصلوا، خاصه انه نعرفوا بالعباد هذه علاش ماتت. العباد هذه ماتت باش نحن نتوجدوا اليوم، باش نحن نحكيوا اليوم، باش نحن نزيدوا نحلموا بالديمقراطيه اكثر فاكثر. العباد هذه في كلمه يلزمنا نعطيوها حقها، نعطيو حق عائلتها خاصة اللي هي تو قاعدة تعيش حالة من التهميش. واضح أمين. نواصل معك مع آخر مقال باش تعلق عليه بسرعة إذا كان تسمح، من جريدة لابريس. هو مش مقال في الحقيقة، وحوار مع السيدة نزيهة رجيبة أم زياد بإمضاء كريم بن سعيد، تقول فيه: Nous nous trouvons à un tournant décisif. Il y a des campagnes qui visent à faire peur ceux qui veulent s'exprimer librement et des procès qui sont intentés pour servir d'exemple. Moi, je crois beaucoup aux nouveaux militants, aux jeunes dans tous les domaines qui doivent prendre le risque de dire non. Aujourd'hui, nous avons la liberté et c'est très difficile de nous la confisquer. تعليق سريع أمين.
ما نجمش نزيد نعلق على كلام السيدة نزار جيبة. من الحقوقيات والمناضلات اللي قريبة لنا، قريبة للشباب، قريبة للمدونين والمدونات. دونك تعرف بالقداش شنو هي الصعوبات اللي قاعدين نواجهوا فيها كصحفيين كمدونين، هي أدرى. ونحن ما نجموا كان نقولوا اللي الكلام هذا صحيح، واللي نحن مانيش مسلمين لا اليوم لا غدوة في الحيز اللي اكتسبناه من الحرية، ورانا مازلنا باش نزيدوا نناضلوا من أجل حيز أكبر وأوسع من الحرية. كاريكاتور هي زادة وسيلة أخرى من وسائل التعبير عن الحرية. كاريكاتور متاع اليوم ختام جريدة لابريس على ضوء التحوير الوزاري والحكومي المنتظر منذ أشهر تقريبا إذا كان مانيش غالطة، والبوك بوك يقول في ان غوفرنمون دو توكتوكرات. عصفورين بحجرة. هذه الكاريكاتور اللي معانا اليوم باش نوصلوا في الجزء المتبقي من البرنامج تقريبا في 40 دقيقة الأخرانيين مع ضيفنا عبد الناصر العويني باش نتحدثوا معه في عديد من المسائل القانونية. لكن قبل ما يدخل عبد الناصر العويني عندنا البلاتو، خليكم مع دقيقة مع النو كوماند. ونرحب بحضنا في البلاتو بالإضافة إلى مين متيراوي زميلنا من موقع نوات بالأستاذ عبد الناصر العويني المحامي والحقوقي والمناضل والسياسي المشاغب. مرحبا بك أستاذ عبد الناصر. سيادتك حاضر معنا اليوم باش نحكيو في بعض المسائل القانونية اللي شدت انتباه الرأي العام خاصة في أواخر الجمعة اللي فاتت بالتصريح بالحكم في الطور الاستئنافي في قضية أيوب المسعودي المستشار السابق لدى رئاسة الجمهورية عفوا، وأيضا ما أثاره الملف اللي فتحته ألفة الرياحي المدونة أيضا من كشف للفواتير اللي خاصة بنزل شيراتون واللي ولات توا تتعرف بقضية شيراتون جيت. سيتك واحد من مجموعة 25 محامي اللي تطوعوا يظهر لي في عدة ملفات، وانت طبعا متعاهد بالنظر مع 25 محامي بهذوز قضايا هذوما. أول حاجة كنت تحط لنا المسألتين هذوما في إطارهم العام، احنا فين اليوم قانونيا وسياسيا خاصة إذا نظرنا من زاوية حق التعبير وحرية التعبير؟ والله نحن في مرحلة حرجة ولابد من إشعال معناها اللمبة الحمراء. نحن في وضعية حرجة جدا اليوم. نحن في معناها في حالتين يأشروا على انتكاسة للحريات وعلى معناها سياسة جدية في التصدي لحرية الرأي والتعبير وفي محاولة خنق الآراء من خلال منظومتين يعكسوا أنه الشعب التونسي يفتقد إلى قضاء مستقل، وهي منظومة القضاء العسكري ومنظومة القضاء العدلي. بالنسبة لأيوب المسعودي يعني مسيش أستاذ عبد الناصر قلنا ذكرنا بالحكم اللي خرج في الأسبوع اللي فات على أيوب في الطور الابتدائي ب4 أشهر سجن مؤجل التنفيذ سرسي مع رفع تحجير السفر عليه. استئنف أيوب الحكم عن طريق محاميه، واستئنفت النيابة العمومية الحكم، النيابة العمومية العسكرية، تم الترفيع في الحكم إلى سنة سجن مع تأجيل التنفيذ مع عقوبات تكميلية تتمثل في حرمانه من الأوسمة، حرمانه من حمل السلاح، وخاصة حرمانه من الوظيفة العمومية.
هذه عقوبات تكميليه الى جانب عام سجن. الحكم هذا اصبح نهائي الان وبات؟ لا، هو حكم نهائي ماهوش بات، لانه مش يكون ما يكون بات كلش ما تنظر فيه محكمه التعقيب، ونحن مش نتعقبوه امام محكمه التعقيب. وان شاء الله نوصل. ايوب معنا يظهر لي على الخط الهاتفي في 3 دقائق باش نسمعوا، باش ناخذ انطباعه وشعوره اليوم. ايوب مسعودي موجود معنا على الخط؟ نعم، اهلا وسهلا. مرحبا بك ايوب. ما عنديش برشا كلام ولا برشا اسئله باش نسالهم لك، فقط مثالش ماذا بيا الراي العام يطلع على وضعيتك اليوم، على مشاعرك اليوم. وانا شخصيا نحب نسالك، انت كنت في فرنسا قبل 14 جانفي ورجعت نعم. متحمس لتونس، ندمت انك رجعت لتونس؟ نعطيك 3 دقائق جاوبني فيهم قبل الاذان. نعم، بالطبيعه اول حاجه نحيي الاستاذ عبد الناصر العبيني معك، ومنه يعني نحيي كل هيئه الدفاع وفريق 25 اللي وقفوا معايا، وقفت يعني الحقيقه نقول وقفت فرسان. بالنسبه لشعوري اليوم، اول حاجه أنا ما نحسش بالندم ولن اشعر بالندم، لاني انا اخترت يعني صف الثوره وانحزت للثوره لما يعني استقلت من رئاسه الجمهوريه، ثم استقلت من حزب المؤتمر من الجمهوريه. كانت استقالتي تلك يعني موقفا سياسيا ورفضا لسياسه التنكر لمطالب الثوره ولاستحقاقات الثوره ودماء الشهداء. وانا لما جيت لتونس استقلت يعني من مهنتي في فرنسا، من خدمتي في فرنسا، وجيت لتونس جيت باش نخدم الوطن هذايا في صفوف مؤتمر من الجمهوريه وفي رئاسه الجمهوريه. ولما شفت ان رئاسه الجمهوريه والحزب من وراه يعني حادوا عن مطالب الثوره، استقلت منه وقلت كلمه حق في خصوص قضيه البغدادي المحمودي، وفي خصوص خاصه سياسات هذه الترويكا، سياسات حركه النهضه التي تحدثت وقلت انها بسبب تشكيل تجمع جديد بغطاء ديني. قلت كلمه حق لن اندم على ذلك، واليوم يعني ساتحمل مسؤوليتي في الاحكام الصادره عن القضاء. ويعني يكفيني فخرا اني يعني اول حاجه بالنسبه للحرمان من الوظيفه العموميه او حمل السلاح، انا نحب فقط تعليق، نحب نقول انه حمل السلاح لما ايوب مسعودي يرى انه واجب حمل السلاح على الوطن لن استشير اي مسؤول، لا رشيد عمار ولا عبد الكريم الزبيدي. وبالنسبه للوظيفه العموميه وخدمه الوطن بصفه عامه، فما اشكال متعدده لخدمه الوطن، ساجد الاشكال المناسبه لاخدم هذا الوطن العزيز والحبيب. وبالنسبه للاوسمه وحرمان المناصب السياسيه، نذكر لي انا كنت في منصب سياسي واستقلت منه وتخليت عنه لاني مش هذا اللي وجدني، انا جيت خدمه للوطن وخدمه لمطالب الثوره. استقلت من منصب سياسي وتم عرض مناصب سياسيه علي بما فيها مناصب سفراء، رفضتها لاني اعتبرت انه لا يمكن ان اتنكر بمطالب الثوره ولا يمكن ان اكون شاهد زور على هذه المسرحيه السخيفه. فبالتالي ان الاحكام هذه لن تؤثر في قناعاتي ولن تؤثر في ارادتي نحو المضي قدما نحو يعني نصره الثوره ونصره مطالب الثوره ونصره الجهات الداخليه والفئات المهمشه والمفقره. ولهذا السبب بالذات انا اعاقب اليوم بانحيازي للثوره. شكرا لك أيوب المسعودي، كنت مستشار سابق لدى رئيس الجمهورية، دخلت معنا في هالدقائق القليلة، حبينا نتعرفوا على الأقل على الحالة اللي أنت فيها اليوم بعد ما صدر حكم استئنافي كان رافع للعقوبات اللي كانت في الثور التعقيبي. من عشان إذا كان عندي الوقت باش نسألك قبل الأذان متاع العشاء، نمشيو للأذان العشاء ثم نرجع نسألك سؤالي وتجاوبني عليه أستاذ عبد الناصر، تفضل. تقبل الله صلاة الجميع. رجعنا على الهواء، مرحبا بكم مرة أخرى. نواصلوا حوارنا مع الأستاذ عبد الناصر العويني المحامي، ويحضر معنا أيضا في البلاتو زميلنا أمين المتيراوي من نوات.org. سؤالي اللي كنت سأله لك بعد ما كملنا مع أيوب المسعودي اللي كان معنا على الخط الهاتفي، علاش قضية أيوب كانت قدام المحكمة العسكرية فيها بيس، يمكن فما جزء من اللي يتفرجوا فينا ما يعرفوش علاش. والسؤال الثاني اللي نعرفوه عادة، ربما احنا غالطين، لكن اللي نعرفوه على الأقل الناس اللي قرأت القانون واللي تعرف الجوريسبرودونس يعني فقه القضاء، في أكثر الحالات الحكم الاستئنافي إما يخلي الحكم الابتدائي كما هو أو يخفض منه. هذه من بين الحالات اللي المحكمة الاستئنافية زادت ثقلت في الحكم الابتدائي. علاش؟ هم عندهم ارتباط بعضهم زوج أسئلة. أولا من باب القانون معناها وهذا مجمعين عليه نحن كلسان دفاع ومش نثيروها الحكاية في التعقيب. ما كانش مفترض أنه أيوب يتعدى على القضاء العسكري. القاعدة تقول أن القضاء العسكري ينظر في الجرائم اللي يرتكبوها العسكريين، واستثنائيا ينظر في الجرائم اللي يرتكبوها المدنيين في حق العسكر.
أيوب المسعودي صرح تصريحات في وسائل الإعلام، ونركز على أنه في وسائل الإعلام لأنه هذا بعد لك مش يخلينا نطالبوا بأنه ما يتحالش على مقتضى قانون العقوبات العسكرية. صرح تصريحات معناها في ضد وزير الدفاع وضد جنرال رشيد عمار قائد أركان الجيوش الثلاثة، يتهمهم فيها بأنهم متواطئين في عملية تسليم بغدادي المحمودي. أخفوا معلومات على القائد الأعلى للقوات المسلحة اللي هو رئيس الجمهورية، وهو كذلك. اولا مجرد انه التصريحات هذه تكون في وسائل الاعلام يخرج الملف ولا يخرج الاتهام. ذكروا عبد الناصر انه ايوب كتب يظهر لي على البلوج نتاعو على المواقع الاجتماعيه. هو اساسا هم استشهدوا جابوا تسجيلات اذاعيه من تلفزه معينه تلفزه، وجابوا يعني مقالات ولا تصريحات ديزانترفيو في صحف معناها يوميه واسبوعيه تونسيه. دونك المساله مبنيه على راي قدم في وسيله اعلام صحفي. هذا يخلينا نمشيو لنص خاص اللي هو المرسوم 115 متعلق 115 متعلق بحريه الصحافه، واللي فيه كيفاش تنجم تتبع كل من يرتكب جريمه راي او جريمه تعبير، لانه ما تنجمش انت تجي، لانه يعني الراي ديما يخصوه بنصوص خاصه، والصحافه تخص بنصوص خاصه، لانه لا يفترض في الراي ان يجرب، استثنائيا يجرب. انت ذكرت كلمه جريمه راي، ممكن تعطينا تعريف ديفينيسيون شو معناها جريمه راي استاذ عبد الناصر العويني؟ جريمه الراي هي الجريمه اللي يكون فيها التصريح ولا الاعلان بالقول او بالصوره او بالاشاره او غيره في وسيله اعلام تمس من حقوق شخص آخر، ولا تمس من كرامته، ولا تمس من مثلا فيها شتم ولا سب ولا ثلب ولا هضم جانب مثلا ولا تحقير من الشخص هذاك، ولا كله موجود هذا في المرسوم 115. أيوب تصريحاته هزوها لمجلة المرافعات العسكرية ذي فصل 91 اللي هو فصل خطير يعني، ومن المفترض أنه لا يطبق في حال التعبير عن الرأي. واحد، لأنه مجلة العقوبات العسكرية كما قلت هي نص استثنائي، ومن المفترض أنه المدنيين ما يتعاقبوش ولا لا يقع تتبعهم أمام القضاء العسكري. اثنين، لأنه أيوب المسعودي مدني، والشخص الرئيسي اللي هو وزير الدفاع مدني مش عسكري، إلى جانب أنه ثم نص خاص يجرم اللي هو قانون الصحافة. شكون اللي قدم الشكوى بأيوب؟ قدم الشكوى وزير الدفاع والجنرال رشيد عمار، هم اللي تقدموا الشكوى للقضاء العسكري. ماهوش ثلاثة. معناها المسألة الثالثة والمؤاخذة الثالثة هو أنه السيد وزير الدفاع هو أيضا وزير دفاع ورئيس مجلس القضاء العسكري اللي يتحكم في منظومة القضاء العسكري ككل. يعني ثم مسألة استقلالية هنا مؤكد، يعني ثم شبهة جائزة، ومبدأ النزاهة في إجراء البحث ولا في التتبع الجزائي يولي محل شك. ما دام وزير العدل هو رئيس القضاء العسكري، فانه ايوب المسعودي اللي هو خصم مباشر امام السيد وزير الدفاع، انا وزير الدفاع هو رئيس مجلس القضاء العسكري، وايوب المسعودي هو خصمه المباشر، يحال معناها السيد وزير الدفاع يتتبع ايوب ويقاضي ايوب امام القضاء الذي يترأسه هو. واضح زين عبد الناصر. معناها هنا مبدا كبير هو مبدا النزاهه في المحاكمه واستقلاليه المحكمه، لامبارسياليتي معناها دي جوريديكسيون مش يطيح في الماء. ما فما حاجه اسمها تجريح في المحكمه او في القاضي لما تكون فما شبهه عدم استقلاليه او شبهه وجود ما يعرف بالكونفلي دانتيغي ولا ثم اليات اخرى. نرجعوا للمرسوم 115. عبد الناصر خلينا نعطي الكلمه الامين، ربما عنده ما يعلق او يمكن عنده ما يسال ايضا. انا نحب نعلق على قضيه ايوب المسعودي. فيما يتعلق بالصديق عبد الناصر العويني قام معناها الجوانب القانونيه اعطى فيها راي كافي وشافي وظافي، رغم انه مجال تخصصي دراسي القانون، ما عندي خيبة أمل كبيرة اليوم في تونس فيما يتعلق بتطبيق القانون وفيما يتعلق بحلمنا اللي كان نهار من 17 ديسمبر ل 14 جانفي أنه تكون فما عدالة في تونس وأنه يكون فما استقلالية قضاء. الجوانب القانونية ما نحبش نخوض فيها، نحب نعطي ملاحظة صغيرة بالنسبة لي أنا فيما يتعلق بأيوب المسعودي، ولا نجم نربطه حتى فيما يتعلق بالفريحي. اليوم العبيد هذوما صحيح أنهم كانوا في وقت من الأوقات
متسميين على حزب المؤتمر من أجل الجمهورية، وحزب المؤتمر من أجل الجمهورية هو مكونة أساسية من مكونات الترويكا. العباد هذم هما شباب مناضل وساهم في مقارعة الديكتاتورية. إذا كان أنك أنت تعول عليهم يعني في مقارعة الديكتاتورية، راهو نهارت اللي أنت مش تكون في الحكم راهم العباد هذوما ولو أنهم معاك في الحزب مش يكونوا من أول العباد اللي مش يصارعوا زادة أي إمكانية لعودة الديكتاتورية. يعني اليوم نشوف أنه أيوب المسعودي من جهته ولا ألفا رياحي ولا أي شاب آخر كان في وقت من الأوقات متحزب ومنتمي لحزب سياسي وفي المبادئ والقيم اللي هو كان يدافع عليهم، وقعد لليوم وفي، وما أصابهمش عامل السلطة اللي أصاب يمكن خلينا نقولوا العباد اللي معاهم في نفس الأحزاب. واليوم مكونات الترويكا الكل بالتكتل بحركة النهضة بحزب المؤتمر من أجل الجمهورية راهي مازالت مش تعاني من ولادها اللي هما عولت عليهم في مقارعة بن علي، وراهم اليوم مش يكونوا صد منيع قدام عودة الديكتاتورية بكل أنواعها حتى ولو كانت باسم الترويكا المؤتمر تكتل ولا حركة النهضة. سامحوني مرة ثانية نشرق اليوم في بلاتو. بما أنه أمين جبد على المدونة ألفا رياحي، أنا زاد باش نجبد لك على الموضوع هذايا. ألفا رياحي يعني حاولت تعمل نوع من الصحافة الاستقصائية اللي احنا ما زلنا ماناش متعودين بها في تونس، ويمكن أيضا ما نملكوش الآليات نتاعها، لأنه الصحافة الاستقصائية تتطلب إمكانيات كبيرة برشا فلوس، وتعمل جيش من المجندين معناها على الميدان يجيبوا لك المعلومات حتى مخبرين إذا كان لزم، وتسافر البلدان أخرين وتنجم تدخل وسط إدارات وتخرج وثائق ربما سرية باش توصل إلى الحقيقة. ألفا رياحي نشرت وثائق تتعلق بإقامة وزير الخارجية في أحد النزل، وطلبت فتح تحقيق لتثبت هل أنه دافع الضرائب هو من تكبد ثمن الإقامة هذه وإلا لا. فسمعنا من يوم أو من يومين أنها حجر عليها السفر من قبل النيابة العمومية. كيفاش تقرأ هذايا قانونيا أستاذ عبد الناصر؟ والله هو ما تحطنيش برشا في القانون، لأنه ما ثم شيء قانوني راهو في البلاد اليوم. معناها من 23 أكتوبر معناها دخلنا في إطار استثناء. أنا مفارقة أنك ترى السيدة العاجل بيتحوز في العالم كما تحب هي، وألفا رياحي على وثائق نشرتهم وحجر عليها. مسلسل تركي بعد ما كرموها في تركيا، عملوا مسلسل تركي في بوقت البرنامج بعد ما كرموا السيدة العاجل. لأن مشكلة ثم شباب في جابس عملوا كتبوا زواولة ثم كتبوا على الحيط، عملوا جرافيتي، معناها جرافيتي، فهمتي، هو فن وحاجة كبيرة برشا وحاجة جميلة برشا. معناها ومحالين على المحكمة ومش يتبعوهم. يعني الناس اللي تحكم اليوم ما تستعمل في القانون سي سكون ابل لانسترومونتاليزاسيون دي جوريديكسيون بينال، يعني يستعملوا في القضاء الجزائي لمعاقبة الغير ولمحاولة خنق الحريات ولتضييق من مساحة العمل الاستقصائي نتاع الصحفي، لأنه الصحفي هو الصحفي، معناها مش مطلوب منه أنه يكون معناها موظف صحفي، حاجة عنده رسالة. واليوم ألفا رياحي معناها في إطار الرسالة هذه كشفت عندها وثائق وعندها مؤيدات اليوم تتحال بتهمة معناها النميمة، وبتهمة نشر أخبار زائفة من شأنها تعكير صفو النظام العام، وبتهمة نسبة أمور غير قانونية إلى موظف دون التمكن من إثباتها إلى آخره. يعني التهم هذوما نسميهم أنا ليزاكوزاسيون باتو، يعني التهم الجاهزة اللي تنجم تحط فيه من الناس الكل، اي واحد يعبر على رايه. ونحن بدنا اليوم نجموا نلقاو روحنا مثار تتبع من طرف طبقا للنصوص هذه من طرف القضاء اللي تحكم فيه الحكومه اليوم، لانه القضاء غير مستقل ويقع استعماله القضاء للاسف الشديد. معناها هذا يزيد يثقل على القضاء المنصاع اللي ما نجمش يحقق استقلاليته في اطار معناها ما بعد الانتخابات 23 اكتوبر وما بعد تشكيل مجلس تاسيسي، يزيد يثقل عليه ويخليه يلعب في ادوار ماهوش مفترض انه يلعبها، خاصه بعد 14 جانفي. هذا معناها اليوم يقع استعمال القانون، والقانون القديم يعني قانون الاستبداد، لانه راه الاستبداد يحكم بالقانون، ما يحكمش بالسيف والكرتوش والكريموجين والمطرق فقط، لا، هذاك كله مقنن. وثم قوانين قديمه، ثم منظومه كامله نتاع قوانين، هي منظومه قوانين استبداديه كان من المفترض حتى اذا كان ما تمكناش من تنقيحها ما نستعملوهاش، لانه عيب تجي معناها في حق مدونه وفي حق صحفيه معناها تستعمل الفصل 128 والفصول اللي كان يستعمل فيها بن علي لمعاقبه الناس اللي كانت تعبر على رايها وكانت تنتقد فيه، تستعملهم معناها لاسكاتها ولاخراسها ولترهيبها وترهيب غيرها وتخويف غيرها.
في وقت كان من المفترض انه تفتح تحقيق في اشخاص اخرين وفي مواضيع اخرى مش في ألفة ريح. انا كان بودي لو كان ألفة كانت تنجم تكون معنا، هو فما اتفاق مسبق معها ولكن قاعدين نحاولوا نتصلوا بها ويبدو انه تليفونها معناها مشغول كامل الوقت كونستامون اوكوبي. باش نرجع بك عبد الناصر وايضا امين للمرسوم 115. هل انه الفراغ التشريعي الموجود حاليا فيما يتعلق بالاعلام وبالصحافه هو السبب في أنه تطبق نصوص قانونية أخرى تبدو جائرة ومثقلة لكاهل ربما الصحفي أو المدون أو أي شخص يعبر على رأيه في إطار حرية التعبير وحرية الصحافة؟ لا، هو الفصل المرسوم 115 معناها وقع تفعيله، والمحاكم معناها وثم ناس تحالت بمقتضى نصوص في المحاكم التونسية بمقتضى الفصول 49 وما بعد وما تلاه اللي تتعلق بتجريم بعض الافعال ولا بعض التصريحات ولا بعض الاعمال بمقتضى قانون الصحافه. معناها 115 موجود، 116 هو الموقعش تفعيله الى حد الان اللي متعلق بحريه الصحافه وحريه النشر وغيره. اما بالنسبه للمساله المتعلقه بالتجريم ولا بالتتبع الجزائي بمقتضى المرسوم 115 ثم اشكاليات كبيره. ثم ايضا اليوم لانه ثم كوميونيكاسيون ما بين اجهزه الدوله. نسالك باش الناس تفهم. اليوم ألفة الرياحي ستحال ما نعرفش غدوه ولا بعد غدوه يظهر لي قدام قاضي التحقيق وفي حقها تحجير السفر بمقتضى الفصول نتاع المرسوم 115. لا يسمح. المرسوم 115 ما فيش عقوبات سلبه للحريه. معناها فما انا خاطر جوستومون فما بارادوكس، فما تناقض. منين عندنا نص يطبق على الاعلاميين والصحفيين ومنين يطبقوا في المجله الجزائيه؟ أخرى يطبقوا في نصوص من المجله الجزائيه مخلينه 115 لانه 115 ما فيش عقوبات سلبه للحريه ولا يسمح باتخاذ التدابير. القانون العام يطبق اللي ما فماش نص قانوني خاص، لكن في الحاله هذه فما نص قانوني خاص ينظم المهنه الصحفيه كما في حال يمكن تفعيل 115 تم بعد ما تمت الشكايه بايوبي. لا في نفس الفترة كان مفعل ثم حتى وجاء بعد فانه هذا النص الارفق، النص اللي فيه العقوبه الارفق للمتهم هو اللي يطبق، لكنه مدني يطبق في المحاكم العدليه ومش امام المحاكم لا يطبق في كل المحاكم لانه المحكمه العسكريه غير مختصه عضويا اورجانيكمون معناها لو كريتير. لان نحن لهنا كما قلت لك نحن في باب استخدام ولا توظيف المنظومة القضائية في قمع الآخر وفي إسكات حرية الرأي والتعبير وفي خنق حرية الرأي والتعبير. يعني هذه تجي تاخذ تدبير أنت بمنعه من السفر، تحجر عليه السفر، يعني آلية تحجير السفر معناها اليوم يستعملوها وقت الحب، ترفع على ناس معينة بالحق عندها قضايا وعندها ملفات في التحقيق اللي أنها ناس مليئة فهمتني قانونيا، معناها ناس عندها فلوس، عباد من رجال الأعمال المعروفين بالفساد وبالتورط مع النظام السابق ورفعوا عليهم التحجير لأنهم قدموا ما معناها مقابل رفع التحجير هذا، وتجي المدونة تحجر للسفر. ثماش مؤشر على الديكتاتورية ولا عودة ولا الضيق من حرية الرأي ومن حرية التعبير أكثر من هذا. معناها المرأة هي اللي عبرت وهي اللي قالت وهي اللي أعلنت وقالت عندي الوثائق وقالت عندي ما يفيد. لا يلزم ما تفتحش تحقيق في هذاك في حق الناس اللي حولها شبهه، وهذه شبهه موجوده معناها ونجموا نثبتوها، ولا يلزي هي بيدها تكون محل تتبع، تولي هي محل تتبع ومحل تتبع قبل ما يفتح فيها تحقيق، قبل ما يسمحها قاضي التحقيق. النيابه العموميه اللي كلهم بما فيهم معناها الحكومه والاحزاب الموجوده في الحكومه ويقولوا انها نيابه عموميه غير مستقله ويتحكم فيها وزير العدل، تتخذ قرار بتحجير السفر. وكأنه معناها أيضا ثم عقلية أخرى أمال سامحني هنا لابد من الإشارة له. راهو شوف اللي صاير اليوم في تونس كلك سوا فيما يتعلق بالشكايات تقدم باسم رئيس الحكومة ولا بقية الوزراء ولا فيما يتعلق بالحالة متاع أيوب المسعودي، ثم تمثل بأنه الأشخاص يتماهوا على المؤسسة. راهو وزير الدفاع ماهوش الجيش الوطني، وقائد الاركان الجيوش الثلاثه ماهوش الجيش الوطني، ماهوش المؤسسه العسكريه، وراهو السيد رفيق عبد السلام ماهوش وزاره الخارجيه، هو شخص سامحني، هو شخص ماهوش هو الوظيفه، ماهوش هو المؤسسه. الناس هذه مش قادره انها تفرق ما بين المؤسسه وما بين شخصها، لانه معناها كل المسؤولين ما يتمتعوش بحصانه. كيف تنحى العالم؟ ثم اجراءات خاصه الوزير، ثم اجراءات خاصه لتتبعه وللتحرير عليه ولسماعه دونك اذا كان نحن اليوم نقولوا بانك انت كي تجبد وزير خارجيه معناها تمس في سياسه تونس الخارجيه وتشوه في سياسه تونس الخارجيه، معناها هذا اكبر دليل على ان الناس هذه تماهي ما بين الوظيفه وما بين الشخص. اعتقد انه فما شكون قال انه الوثائق هذه قد
تخلق ايضا ازمه دبلوماسيه بيننا وما بين الصين وحاجات من النوع هذا. حبيت فقط نذكرك عبد الناصر اللي انت قلت في كلامك هذا مؤشر على عوده الديكتاتوريه. احنا اليوم 7 جانفي، نهار الاثنين الجاي 14 جانفي نهار الاثنين الجاي نعملوا عامين، نهار الاثنين الجاي يكون عندك عامين من اللي خرجت للشارع وقلت للتوانسه راكم تحررتوا وراهم مشى الاستبداد. يعني الجمله تفجع اللي قلتها عبد الناصر. قبل ما نرجع لكم في تعليق ليك والامين ناخذ معنا سيد محمد بنور الناطق الرسمي باسم التكتل من اجل العمل والحريات، لانه كان من بين اول الاطراف السياسيه اللي يعني تفاعلوا مع تحجير السفر اللي صار لألفا الرياحي. سي محمد مرحبا بك. مرحبا حسن. خرجتوا انت عملت بيان شفوي البارح في اذاعه موزايك، ولكن ايضا المكتب السياسي للحزب خرج بيان تعليقا على تحجير السفر على المدونه ألفا الرياحي ورفع جمله من القضايا بها. انا نحب نسالك اذا كان هذايا عنده علاقه بدفاعكم في التكتل وسيادتك خاصة سي محمد بنور بما أنك في الأصل أنت صحفي وإعلامي عن حرية الإعلام وحرية التعبير واستقلالية ونزاهة الصحافة. نعم، احنا بالنسبة لنا سأولا نذكروا أنها لم تتهم أحد، بل أثارت قضية فيها شبهة وطالبت بفتح تحقيق، وهذه مش جريمة. هذا النوع من الصحافة معروف في البلدان الأوروبية وأمريكا وعديد الديمقراطيات، وهو داخل في المشهد الإعلامي في كل بلاد ديمقراطية. هذا الملف أحدث هذا صحيح، وفي نفس الوقت هو بمثابة الإعلان عن ولادة الصحافة الاستقصائية، وهذا يدعونا إلى الاستبشار، يدعونا كذلك يدعو الناشط السياسي والوزير بالتقيد بالشفافية، المسؤول في الوزارة وإلا المسؤول في اللي عنده مسؤولية المال العمومي هو المحافظة على المال العمومي وعدم إهدار المال العمومي، لأنه الرأي العام ما يحبش إهدار المال العمومي. المنع من السفر احنا اعتبرناه إجراء لتخويف هذا النوع من الإعلام باش يقف الإعلام. احنا ماذا بينا الإعلام هذا يتواصل، لأنه هو ضامن للشفافية، والشفافية هي من أسس الديمقراطية، لأنه نحب كل شيء واضح. إذا الشبهة هذه اللي قلت فيها يظهر أنها شبهة برك، انتهى الموضوع، يتغلق الملف. إذا فما فيها أنه عملية تجاوزت القانون وتجاوزت معناها قانون المالية ومعناها مسؤولية المسؤول، فانه على الوزاره على رئيس الحكومه باستخلاص العبره واخذ معناها معناها القرارات التي يجب ان تتخذ. سي محمد يقولوا لي مريجي باش تختم كلمه برك. انا نتذكر الاخ احمد مستيري اللي هو من زعماء الحركه النضاليه من اجل رساله التعدديه والديمقراطيه، قال حرية الإعلام قبل التعددية. إذا فما حرية إعلام ما نخافوش على التعددية. هذه الكلمة اللي نحب نختم بها المداخلة بتاعي. ممكن تقول لي في 10 ثواني سي محمد بنور، بما أنك تمثل حزب التكتل اللي هو واحد من أطراف الترويكا، شكون اليوم من واجبه أنه يدافع على حرية الصحافة، على استقلالية الصحافة وعلى حرية الإعلام؟ أولا المهنة يدافع عليها، وكل مسؤول سياسي مطالب بالدفاع عن حرية الإعلام، لأنها حاجة ركن أساسي في المنظومة الديمقراطية. بلاش حرية إعلام ما عندناش ديمقراطية. شكرا لك سي محمد بنور الناطق الرسمي باسم التكتل من أجل الحريات العمل والحريات. مازالوا دقيقة و30 ثانية نقسموا ما بيناتكم أمين متيراوي وعبد الناصر العويني. إذا حرية التعبير وحرية الإعلام واستقلالية وسائل الإعلام والصحافة الاستقصائية والصحفيين مهدين اليوم، شكون يلزم يدافع عليهم وبأي طريقة؟ تفضل بسرعه من غير اطاله الاسم. اللي نجم يدافع عليهم هم الصحفيين في حد ذاتهم. الصحفيين اليوم يلزمهم يتحركوا كعائله موسعه وينساو يعني خلافاتهم يحطوهم على شيره ويتلهاو ويدافعوا على الحريه اللي يكتسبوها واللي يلزمهم يزيدوا يكتسبوا فيها مجال اكثر. حبيت ملاحظه صغيره سواء سي محمد بنور ولا غيره، التكتل والمؤتمر راهم اليوم قاعدين يحكموا في تونس.
معناتها يا عبيد راهو التكتل والمؤتمر شركاء حركه النهضه في الحكم. اذا كان مش نقعدوا نتعاملوا باساليب البيانات اللي هي اساليب الحقوقيين واساليب المعارضه، اساسا راهو هذه اساليب متابعه للمعارضه وللحقوقيين وللناشطين وليست اساليب ناس في الحكومه. شكرا لك. تفضل عبد الناصر. نحب نقول انه الحكومه هذه والحكومه اللي ممكن ان تجي بعدها توانسه ما عادش يخافوا، وتوانسه فهموا الدرس بتاع الحريه وما عادش يخافوا. واذا كانكم تستعملوا في القضاء باش تخوفوا المحاكمات باش تخوفوا توانسه، راهم توانسه ما عادش يخافوا. اثنين، انا نقول للصحفيين انه المحامين الشرفاء والحقوقيين رانا معاكم جنب الى جنب، وهذه معركتنا معركه واحده، لانه هذا باب حريه الوطن وحريه الشعب ولا تخلي عن هذه المعركه. شكرا لك عبد الناصر العويني. ايضا كنت ضيفنا اليوم في بتوقيت الاولى. زكية داود هي مؤلفه مغربيه كتبت كتاب على حنبال البطل القومي التونسي. اللي يحب يقرا الكتاب هذا يلقاه في مكتبه المعز. احنا مانيش باش نتقابلوا غدوه، وانما باش نتقابلوا مع بعضنا ان شاء الله نهار الاربعاء دوبا بتوفى الاخبار نتاع 6 نتاع العشيه في مواكبه لاهم الاحداث الانيه، وفي ضيوف جدد وفي تحاليل ان شاء الله تكون معمقه ومفيده بالنسبه لكم. بقيه اوقات ممتعه، الى اللقاء نهار الاربعاء.